ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين البرد؟ يا ما شاء الله يا ما شاء الله يا ما شاء الله. يا ربي لك الحمد. مطر وخير. اللهم صل على محمد. شلالات يا ما شاء الله يا ما شاء الله. اللهم صل على محمد. شوف البرد لسه البرد. ها ابغى اكل هنا. شوف ما شاء الله تبارك الله. في الشوحطية الآن تقريبا جنوب شقصان، جنوب الطائف. ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذه الأجواء زي ما تشوفون قدامكم. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه أمطار شقصان جنوب الطائف. ما شاء الله الكريم. يا ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. جنوب الطائف شقصان الآن. ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل على محمد. يا ما شاء الله الكريم. اللهم صل على محمد. ما شاء الله ما شاء الله الله يجزيك بارك. الله يجزيك بارك. ما شاء الله تبارك الرحمن. يا ما شاء الله تبارك الله. يا ما شاء الله الكريم. اللهم صل على محمد. جنوب الطائف شقصان. يا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. لا اله الا الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. لا اله الا الله. امطار غزيره جنوب الطائف. ما شاء الله. لا اله الا الله. تشوفون البرد كيف؟ يا ما شاء الله يا ما شاء الله. اللهم صل على محمد. يا حسين كيف السيول الشلالات؟ ما شاء الله تبارك الله. ما زالت الامطار البرد لحد الان. برد للان والله ينزل البرد. شوف البرد كيف. ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله تبارك الله. مطر وبرد وخير. يا ربي لك الحمد. يا صلاتي على النبي. شوف الثلج. ها يا حسين كل نزل عندك. شوف ها ينزل عندي. ها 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 ما شاء الله تبارك الله. سول في كل مكان. اللهم صل على محمد. ما شاء الله. تبارك الله. في منظر السيل.
زادت السيول. ما شاء الله تبارك الجد خرج. تعال يا جد، جراند فاذر يقول الجد خرج. تعال فرق الصورة الباردة تو ملابسك وقعدت وقفت. هنا جلستنا هذه الإطلالة الجميلة. شايفين المنظر ما شاء الله. نزين الشاي هنا إن شاء الله، رش خفيف عشان الورود يدوي في هذه المنطقة. ما شاء الله تبارك الله. وهذه جلستنا. يا سلام يا سلام. وبسم الله هذه جلسة. الله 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 الله. شيخ حسين يا مرحبا. هلا ما شاء الله. وهذه جلسة. ايش رايك بالله في الاطلالة يا حسين؟ ايش ضلاله؟ الاطلالة هذه الله يصلحك يا حسين. يا سلام يا سلام. غلطت كله؟ الله يصلحك. حسين ما رايك في هذه اطلاله الان يا فرسي؟ صح الحين صح الحين صح. يا سلام يا سلام. امين بالله موقع الله على جميل. مستوى. دايم مع ابو خلود توفق في المطلات هذه ما شاء الله. معاك حتى ما شاء الله شيء الجو. هذه اطلالتنا هنا جالسين احنا. ما شاء الله يا جلسة. مرحبا. يلا ابو رسيل. يا هلا تقهوى. هلا سلام مقام. يا ولد. ما شاء الله. هلا تقهوى. هنيك على المكان صراحة. طلالة ولا اروع. الله تبارك الله يا الشمس.
يا ولد تعود من ابليس وارجع يا ولد. السل لا يشيلك.